أصدقائي أحبابي متابعينا في كل مكان، أهلا بيكم على قناة أيمن سبورت 2 وحلقة جديدة من حلقات فرفوش وأصحابه. الأهلي شكل تاني، الأهلي عاد توازنه من جديد وفاز في أولى جولاته الأفريقية على مديام الغاني 3-0. فعلا الاهلي قدم اداء رائع، والف مبروك على الثلاثة بونت والثلاث اهداف وبدايه قويه. ودي تعتبر يا كوتش أقوى بداية منذ سنوات للنادي الأهلي في دور المجموعات. فعلا بدايات الاهلي في السنوات الاخيره كان بيبقى فيها تعثر، انما قدر اللي هو يفوز بقوه ويشارك كمان الشباب بالازداد في تصدر المجموعه. أحرز الأهداف حسين الشحات وكهربا وصلاح محسن. بس على الله تستمر الصحوه دي وكولر كده يقدم اداء 10/10، واللعيبه فيها روح وحماس واصرار. الأهلي قابل الفرق من غانا 17 مرة، 7 فوز و5 تعادل و5 هزيمة. انت عارف ايه احلى حاجه في الماتش يا فرفوش؟ ان موديست ما لعبش. انت عارف احلى حاجه في الماتش يا فرفوش؟ ان موديست ما لعبش النهارده. متصاب عنده شد. انا مش عارف جاله الشد ده من ايه، كنتش هو قاعد على السرير جاله الشد ده كان في اجازه. و... ولسه ما نشوف من مودست ده. بس الملفت للنظر النهارده ان الشحات وامام عاشور بيحاولوا يبعتوا رساله لفيتوريا بانهم يعني ايه قادرين بالانضمام للمنتخب من جديد. والله اتمنى يا كوتش الموضوع ما ياخدش بقى اكبر من حجمه، وان ماتش وعدى وحصل فيه ما سوء تفاهم، وان يعني ايه اللي انت داخل على بطوله افريقيه وبتاع افريقيا وبتاع، فيعني الموضوع خلص يعني وان شاء الله هينضم يعني المنتخب. في النهايه يا فرفوش نتمنى ان الاهلي يستمر في صحوته دي ويقدم دايما اداء ونتيجه زي ما شفنا في البدايه النهارده في البطوله الافريقيه، وبالتوفيق. الله على روحك الرياضيه يا كوتش، زملكاوي انما جدع، بتقول كلمه الحق. اصدقائي احبابي متابعينا في كل مكان، يا رب يكون وفقنا، يا رب يكون اسعدناكم. ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناه لو اول مره تشوفني، ويلا سلام.